بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله غنبداو حصة أخرى من ArcGIS Pro، وغادي نشوفو في هاد الحصة كيفاش نديجيتاليزيو ولا نيميريزيو sur fond d'imagerie، donc des couches de forme اللي غنستعملو، مثلا les périmètres de reboisement اللي هما des polygones، من بعد غنستعملو مثلا les pistes اللي هما les lignes، من بعد غادي ندوزو les maisons اللي هما des points. هادو هما les trois types ديال les couches de forme. على بركة الله غادي نبداو. من بعد ما غنفتحو ArcGIS Pro غادي نمشي ل reset، نمشيو للكاتالوج، نافيشيو كاتالوج هاد l'option، ونمشيو لل geodatabase، ونمشيو ل my project، ال projet اللي حنا خدامين فيه، ونكريو new feature class. New feature class هي اللي غنعطيوها الاسم. اول حاجه غنبداو périmètre. هنا غنديجيتاليزيو les périmètres، donc غنبداو غنكتبو périmètre. Donc هاد la case الاولى خصنا نكتبو le nom يكون مقاد selon les normes و alias. On peut مثلا écrire ce qu'on veut: périmètre de reboisement, de régénération, etc. ولا parcelle faisant l'objet de sylviculture, ou etc. Donc l'essentiel, le nom هو اللي مهم، le nom ديال les polygones اللي غادي نرسمو. ما غاديش نرسمو غير واحد، غادي نرسمو plusieurs polygones، يعني plusieurs périmètres. هنا غنختارو واش من polygone ولا ligne ولا point. من بعد كندوزو اللي مهم بزاف، هادو les champs نقدروا من بعد نضيفوهم في la table d'attribution اللي كتكون متعلقه بهذاك. واللي مهم بزاف هو système de coordonnées de projection، اللي غالبا كنمشيو لل coordonnées، système de projection projetée، وكنمشيو grille nationale، وكنمشيو ل nord Maroc، كنختاروه اللي كيبقى معنا طول هاد العمليه ديال ال digitalisation. Nord Maroc كنختاروه، nord Maroc كنختاروه وكيبقى معنا على طول العمليه. Une fois اختارينا كنديرو finish. Finish يعني انتهينا من العمل ديال الاسم ديال la couche، وجدناها باش تستقبل la numérisation اللي غنديرو دابا ولا la digitalisation، كل واحد كيفاش كيسميها. L'essentiel هو حنا يعني كنديجيتاليزيو من بيرو بلا ما نحتاجو نديبلاصاو ال terrain. الا كانوا les limites باينين مزيان والحدود باينين مزيان، يعني نقدر نحتاجو هاد المعلومه اجل مثلا نحسبو المساحه من اجل التعرف على هاد les parcelles. Donc هنا كنمشيو ل edit، edit كنديرو create، كنمشيو la couche اللي عندنا اللي حنا باغيين نديجيتاليزيو، وكنختارو هاد ال polygone. من بعد كنبداو نديجيتاليزيو نقطة بنقطة بنقطة، كنسدو le polygone. ملي كنكملو كنديرو finish. Donc ملي كيكون عندنا périmètre واحد اللي باغي نشدو كنديرو finish كامل le périmètre. الا كان عندنا un périmètre اللي كيتكون من مجموعة ديال les îlots ولا les parcelles اللي كيتكونوا من مجموعة ديال les îlots، كنديرو finish part après chaque partie ولا chaque lot، و le lot الاخر هو اللي كنديرو فيه finish باش كنتسماو اننا كملنا هذاك le périmètre اللي فيه plusieurs. Donc الا كان périmètre واحد راه كنديرو finish. كان périmètre composé فيه بزاف ديال القطع، فكنديرو finish part في الاول وفي الثاني وفي الثالث الى اخره حتى الاخر هو اللي كنديرو finish، كنساليو. غنبين لكم من بعد. دابا كنديجيتاليزي غير في les polygones كاملين، من بعد نبين لكم كيفاش. غادي ن digitaliser le blanc. العملية بسيطة. هنا غنبين لكم دابا من كيفاش digitaliser le blanc. مثلا هذا périmètre فيه plusieurs lots، donc غادي نحاولو اننا ناخدو ال lot الاول وكنديرو finish part، finish part، كنزيدو ال lot الثاني كنديرو finish part، وكنمشيو لل lot الثالث والاخير كنديرو finish. باش هذا ما قبل الاخير، في الاخير هو اللي غادي نديرو finish. صافي، ما نبقاوش ن digitaliser يو، يعني ما نبقاوش ن digitaliser يو هذاك périmètre اللي كيتكون مجموعة ديالو. انا كنعطيكم غير امثله، يعني تقدروا تستعملوا digitalisation اي domaine. digitaliser يو les jardins وسط المدينه، digitaliser يو les parcs، digitaliser يو. المهم la digitalisation راهي تسير عندها استعمالات متعدده. ملي كنساليو ضروري بغيت كنديرو save، حنا راه مازال في edit، ضروري كنديرو save وعاد كنفتحو la table d'attribution باش نشوفو شنو عطانا. هنا كيعطيك المساحة وكيعطيك المحيط automatiquement كيحسبو. هنا من بعد كنشدو la table d'attribut وكنرجعو باش نمشيو عاوتاني نمشيو ن digitaliser يو couche de forme اخرى. هذا la couche de forme اللي غنختارو دابا هي ديال، نختارو couche de forme piste، يعني ligne، يعني تقدر تستعمل في المدن من اجل digitalisation ديال الشوارع ديال الازقه et cetera. هنا دائما كنرجعو للكاتالوج باش نقدروا نشوفوا، نمشيو لل database ديالنا ونمشيو لل projet my project ونمشيو باش ن créer واحد new feature class. وال name اللي غنعطيوها دابا هو piste، بغينا نكتبو لتحت في alias اللي بغينا، piste forestière à entretenir، ونكتبو اللي بغينا في alias. المهم line ضروري خصك تختار line، ضروري ن préciser يو ليه بانه line ماشي polygone وماشي poly، لان par défaut كيعطيك polygone. ردوا البال ون vérifier يو la projection واش باقا هي هذيك ولا تغيرت. ملي كت créer كتبان automatiquement، يعني ما نحتاجوش نزيدوها، automatiquement كتبان. كنمشيو ل edit كناخدو هذاك l'outil ديال numérisation، كناخدو اننا غنديرو piste وكنبقاو ن digitaliser يو، ويمكن لينا نبقاو على حساب الشكل ديال la piste. هنا كاين un virage، كاين هنايا، donc كنمشيو مع la forme ديال la piste. donc هادي كتسهل لينا المأمورية ديال ال digitalisation ونربحو الوقت بلا ما ن déplacer او لل terrain ونضيعو الوقت والجهد والإمكانيات. digitaliser، ويمكن لينا ن digitaliser يو عاوتاني la même chose. تكون عندنا كاينه des pistes اللي كيكونوا مثلا plusieurs tronçons، يمكن digitaliser يو les tronçons ولكن نديرو finish part، chaque tronçon après chaque tronçon نديرو finish part. الا كنا غن digitaliser يو la piste كاملة راه من début حتى la fin ديالها راه كنديرو finish. نتوما دابا فهمتو le système. Donc on digitalise, on numérise le maximum de pistes qu'on veut, on pratique, on fait de la pratique, on pratique l'exercice très important. C'est la base de la numérisation, la digitalisation بصفة عامة. C'est la base ديال la cartographie. يعني كاين استعمالات متعددة ديال هاد ال numérisation لا تحصى، يعني هي la base. Donc هنا غير باش كن zoom in ولا ن zoom out، باش ملي كنبغي نرجع l'état normal كن cliquer على هاد ال bouton باش ما يبقاوش كيبانوا ليا دوك les outils ديال ال dessin، ونفتحوا la table d'attribution ونشوفوا شنو كتعطينا، ونشوفوا la table d'attribution شنو كتعطينا. كتعطينا غالبا بالنسبة les pistes la longueur. من بعد نقدروا نحسبوا les. Coordonnées de départ, coordonnées arrivée, coordonnées X départ, coordonnées Y d'arrivée. Donc هادوك يمكن لينا نحسبوهم à tout moment. Donc ما نساوش نديرو save، ما نساوش enregistrer la couche. ما enregistrيناش ما نلقاوهاش، ما غتسجلش. Donc دابا غندوزو les points, couche de forme point. نختارو، غنقولو مثلا غن digitalisيو des maisons ديال les villageois اللي كاينين qui se trouvent à côté مثلا في la forêt ولا شي حاجه. Donc la même chose، خصنا نرجعو نشوفو view، نديرو view، نديرو reset باش نرجعو باش يبان لينا كاتالوج، يعني في الكاتالوج، باش نمشيو عاوتاني لل database ديالنا، نمشيو ل my project اللي كنخدمو فيه، وتما نخلقو، نديرو new feature class، يعني couche جديده اللي غتستقبل لينا la couche de forme اللي قلنا les maisons، اللي هي sous forme de points. هنا غادي نديرو vérifier les coordonnées، والمهم بزاف هو هادوك les points، précisيو له بان il s'agit de points باش هو il peut reconnaître facilement ان il s'agit de points. في la numérisation غتسهل علينا العمليه. نعاودو تاني ن sélectionnيو هذيك le point. Donc la couche راه اللي كن créerيو كتزاد automatiquement. انا كنظن هادو من بين les nouveautés ديال هاد ArcGIS. هذا هو، هادي هي la couche. دابا غنبداو une fois كيبان لينا هاد les outils ديال numérisation، كنعرفو بان حنا خدامين كن numérisيو. كنبداو هاد الاولى، هاد الثانيه، الثالثه، كنبداو ن numérisيو فوق les maisons. نختارو les maisons اللي بغينا، des points. Les points يقدروا يكونوا des arbres، يقدروا يكونوا les poteaux électriques في المدينة، يقدروا يكونوا المهم une diversité ديال l'usage ديال هاد numérisation. Donc ما نساوش نديرو save toujours، sinon غنكونو la couche ديالنا ما تسجلش. La table d'attributs ديال هذا سميتو، يمكن لينا نشوفو la table d'attributs كيفاش كتكون ديال هاد les points. من بعد يمكن لينا ن calculيو automatiquement les coordonnées ديالهم X Y. Donc هكذا كنكونو تمينا العمليه ديال numérisation ديال les couches ديالنا. حنا دابا غادي ن désactivيو هاد la couche ديال imagerie, World Imagery، باش نشوفو شنو هو الناتج ديال العمل ديالنا. désactivيوها ولا نديرو لها ريموف، يعني نحذفوها كاع carrément باش نشوفو شنو digitalisينا، نتأكدو اننا حنا عندنا كاع les couches اللي digitalisينا، les périmètres ولا les polygones، les pistes اللي هما les lignes، et les points اللي هما les maisons. هنا يمكن لينا نزيدو d'autres، modifier la couche de l'image ولا ال base map، يعني l'image اللي كتكون لينا في الخلفية. يعني نقدرو نختارو imagerie، نقدرو نختارو هاد ال gris.